اوروبا. شوفوا هون. تعالوا، روح كريم، روح روح. في عتمة هون. مرحبا فيكم فيديو جديد، واليوم كريم وورد اجوا على الملاهي، اجوا على اكبر ملاهي بالعالم. شفت امبارح لما عملنا فيديو قلنا شوف الفيديو لما نروح تاعت الملاهي. ايه، واليوم رحنا على الملاهي. إيه. شو متحمسين؟ بدك تركبوا كل الالعاب؟ ايه. وجوري كمان بدها تروح على الملاهي. ليكو جوري مبسوطة، ليكو الملاهي بس انا ما كبيرة. ما حتسبحي وحتى حديقة السيارات. ايه. بس تعيش للزرع. بدكم تركبوا بكل الالعاب؟ ايه. هاي البوابة تبع الملاهي، شوفوا ما اكبرها. اوه ليكو هاي الكبيرة الدويرة كريم. إيه، بس انا ما حركبها. ليش؟ شفت عالية. عالية بس حلوة هاي، بدك تركبها هلا تطلع لفوق. شوفوا في شغلات طيبة كمان، في حلويات ليكو، سكر وبشار وذرة. هلا بدهم يشتروا شغلات طيبة، بس اللي بيطلع هلا، اللي بيطلع بالالعاب راح يشتري. شو؟ هلا بنشوف مين اقوى واحد فيكم. شو ورد؟ وصلنا. wow ليكو ما اكبرها. شوفوا الصوت قوي. ليكو هاي الالعاب، تعال شوف ورد، تعال شوف، شوف هاي ما اسرعها، تعال شوفها. wow ليكو العالم. هلا ورد وكريم بده يطلعوا بهاي اللي هون. wow كبيرة هاي، قوية لتبع الكبار، هاي مو تبع الصغار. شو ورد؟ ما بده ورد. ليكو والله بتخوف. طيب تعال نشوف لعبة ثانية معناته. هاي بنخليها للأخير. هاي الكبيرة قالنا نخليها للأخير. شوفوا ما أكبرها. wow شو ورد؟ لا أنا حركبها. ما راح نركبها هاي ورد، نشوف شغلة أحلى. بابا. شوفوا هاي تبع الرعب ولا تبع ماريو هاي؟ أنا ماريو. هلا بنشوفها يلا. هلا. كريم ما لقيت ولا لعبة؟ وين الألعاب؟ ليكو الألعاب كلها هاي. ما لقيتوا لعبة بدك تطلعوا فيها؟ هاي تبع السيارات ولا تطلع بالسيارات اللي بتسوقها أنت وبتدعس؟ أنا بسوقها. اللي بتطلع أنت بتسوقها. هاي بتمشي لحالها هون. يلا تعال نشوفها. حطيت على ايدي لسه. يا عيني شو هذا عامل تاتو؟ ايه. wow شوفوا كريم وورد شو لاقوا. شو هذا؟ شو هذا كريم ورد؟ عم يضحك هذا ورد، شفته؟ مجنون هذا، مجنون. رجلين. وهاي كريم وورد بدهم يركبوا بهاي. وينها؟ wow هلا بنشوفها. تعالوا. ورد مبسوط؟ wow هلا هاي هي اللي بده يطلع فيها لفوق. شو كريم؟ هاي كريم قاعد بسيارة فيراري. كريم شوف. wow wow ورد. أنا انبسطتوا؟ بس بدنا لعبة أقوى احنا. ايه. السيارات احنا بنسوقها واقوى. هلا بنشوف هاي السيارات يتسابق كريم. شو ورد وين بدك تطلع؟ هاي هاي. شوفوا ورد وين بده يطلع على هذا القطار، قطار الموت هذا. شوفوا شوفوا وين يطلع. هاي اجى دورنا. يلا ورد روح. ورد ورد لا تخاف. شو كريم؟ شو كريم؟ ما خايف كريم. هاي ورد مبسوط؟ وهاي مشينا. wow. شو ورد؟ حلوة؟ بلا بساطة كريم. شفتها شلون نزلت هيك قوية؟ ايه. ورد. مو عجبتنا. ورد ما عجبته. هيك كريم كان فوق ونزل بسرعة. يعني عجبتك ورد؟ ما عجبتك؟ تعال نشوف واحدة ثانية معناته. عجبتك هاي اللعبة؟ لا. اطلع فيها؟ ورد. لا. ليش؟ لا. ليكو سهلة ها؟ طلعوا. اوه لك ايه حلوة، تطلع لفوق فيها. ها؟ هيدا بس. قوية هاي، ما بدنا. يلا ماشي. ليكو ما بدهم يطلعوا فيها. عاد سهلة ليك، مو سهلة؟ وهاي كريم وورد يشتروا شو؟ فلاش. يشتري بواري هون، بوري رغوة. ورد بده يعبي منن كلن. ابيض. wow، كل هاي الالوان هيك انت عملتها؟ شو كريم؟ شوف كريم شو عمل، شوكولاتة مع حبات زرقاء. طيبة هاي؟ وجوري كمان شوكولاتة. شو مبسوطة؟ wow، شوف كريم شو هاي اللعبة؟ يي شوف صوت الرعب. هاي للكبار بس، ليك كلن كبار، يمكن ما بيخلوا الصغار يطلعوا فيها. يمكن لازم يكون عمره أكثر من 10 سنين. يي شوفوا شو لقينا. السيارات. wow ليكو ورد، أنا سيارة بدي سوق. بتعرف تسوق لحالك؟ wow، هلا ما تدعسنا. ورد أنا سيارة بدي نقي. علي صوتك. الحمراء ولا هذيك الفضية اللي عم تضوي؟ وجوري وين بدك تركب جوري؟ يلا هات. ورد بده هاي الحمراء رقم 1. وكريم، كريم أنا وحدة. أنا وحدة فيراري. هاي ورد. ال BMW كريم، اوه قوية هاي. شو كريم وين بدنا نطلع؟ الأشباح. مدينة الأشباح. شو ورد؟ يا عيني ما بتخوف؟ بتخوف. لا هاي ما بتخوف، تخوف هاي؟ هاي الكبيرة لا. لا. ايه شو كريم ليكو. wow يلا تعالوا نروح نجرب نطلع. wow ليكو الأشباح. اوه ليكو هذا هو في عنكبوت ليكو عم ينزل. كنا بدنا نمرق مشان نفوت فوق المي. مسك منيح ورد. Er ist lebendig und er ist طلع قدامك. هذا المي. ايه طلع قدامك. كأني بجيت 100% هترجع عايش في الوجود من سنين شو هاي؟ شوف هذاك عم يتحلق. شوف هذاك عم بيتحرك لفوق ليكو. شوف معي. الكروت مع ورد. Geister der verlorenen Seelen, der ertrunkenen Matrosen und der vergessenen Arbeiter aus den Tiefen der Elbe herauf. شوف التمساح والسلحفاة. ورد شوف السلحفاة والتمساح. شو ورد كريم؟ وصلنا. شوف هذا الزلمة شلون معصب. شوفي في مراي هناك جوا. شوف هذا اللي بخوف. شو نفوت ولا نهرب؟ شو؟ وين فتنا هون مراي كلها ما عاد شفنا شيء. وين ضعنا هون؟ هي ليكو العالم شلون؟ فوت. ما في شبيقل هون؟ ضعنا؟ تعالوا من هون. روح من هون تعال. عم بقول لنا من هون من هون من هون نفوت، معناته من هذا من هون نفوت. فوتوا فوت ولد هون. لا ما شوف الوحش. كيف فوتونا بقلب شو اسمه؟ يي ليكو هذا الوحش. ليكو ليكو ولد هون هون. شو كريم؟ لا مو هون، تعال ورد هون. في هون طريق. شو هذا؟ ضعنا بالمرايات احنا. شو ورد؟ ضعنا بالمراي. هون ورد، هون هون هون. شوفوا وين عم فوتونا بالسجن. طلع لنا بالسيف هون. شوف. شو هاي؟ شوفوا هدول اللي فوق متخبيين. شو ولا؟ الو ليكو ليكو ليكو، اطلع روح ورد. لا تخاف. شو ورد؟ شو هاي؟ تعالوا نشوف هون. ليكو هاي مغارة. يي عم تتحرك هون. شو هاي المغارة؟ فوتوا. يي شو هذا عم يعمل هون بالحيط؟ نعم. شو هذا اللي عم يعمل بالحيط؟ في عتمة هون. هوا هوا لا تخاف. هما شوفوا هذا. شو هذا يا ولد؟ لا تخاف لا تخاف. يا يما خفنا. يي طلعنا لبرا. يي شو هاي المتاهة اللي بدنا نمرق منها؟ شوف شو كان، شو ورد. يي انا ضعت، علقت انا، علقت انا، علقت. شو ورد؟ ليه؟ روح ورد. استنى شوي. يما شو هذا حاطينه هون؟ ليكو شوف شوف هاي شغلات بتخوف هون. انزل على الدرج، انزلوا لا تخاف، تعال. شوف كريم شلون راح لحاله. روح كريم روح. روح. إيه هلا طلعنا ولا نمرق من هاي الدويرة. يلا روح. مرقنا منا لهاي. إيه والله بتخوف. شو كريم؟ خفت؟ شو ورد؟ ما خفت؟ مين كان عم يصرخ جوا؟ مين كان عم يصرخ؟ اوعك توقع. يلا روح. إيه هدول بيتحركوا. إيه كريم عم بنزل عليه مي. روح. يلا روح ورد. اهربوا. تعال. يي بتخوف هاي. شو ورد؟ خفت؟ ما خفت؟ لكن مين اللي كان عم يصرخ جوا هلا؟ ورد وكريم راح يشتروا بطاطا. ليكو جوري. wow شو؟ ورد وين أنا لعبة بدي يطلع؟ أنا لعبة بدك تطلع ورد؟ كريم ورد بيطلعوا بهاي اللعبة قال. ولد بترعب ما بدي يطلع. ليكو كريم راح يطلع. إيه ليك هذول شلون علقوا فوق. رجع يركض كريم. يي شو هذا؟ ورد عم يحرك حاله، هذا عم يحكي. شو جوري؟ شوفوا. يا عم بيحرك عيونه. Es geht wieder los. شو ورد؟ عم بيحرك عيونه تمه. بدها تشتري هلا. ذرة بدها تشتري ثاني. شو بدها؟ عرنوس ذرة. مؤسسة. هاي ليك العرنوس. يلا. وين رايحين؟ عند الدبدوب يتصوروا. وقفوا اصوركم الدبدوب. وهيك بنكون وصلنا لاخر الفيديو. شو انبسطتوا اليوم؟ ايه. طلعتوا بالالعاب بتخوف؟ ايه. حلوة؟ تعيدوها مرة ثانية؟ لا. ليه؟ ايه. ليه ما عاد تعيدها؟ حلوة. خفت انت تبع الرعب؟ ولما نرجع على الملاهي انا بدي اركب هاي. هاي ما طلعنا فيها الكبيرة، خافوا لأنه عالية كثير. المرة الجاي كريم ما خاف، ورد ما خاف، مين اللي خاف؟ أنا؟ أنا خفت، معناته ما طلعنا فيها. وصلنا لآخر الفيديو، لا تنسوا تشتركوا و subscribe وتفعلوا الجرس واشتراك واشتراك. ليش ما عم تشتركوا؟ وتفعلوا الجرس. ايه نرجع ل 10 مليون، يوصل 10 مليون مشترك ورد. ايه. وشوفونا بفيديوهات جديدة. bye bye.